السلام عليكم. بغيت ندير واحد الفيديو. بطبيعة الحال كنت كندير فيديوهات، ولكن هادي عام ما درت شي بزاف باستثناء واحد جوج. قررت نديرهم ولكن يكونوا قصارين تيماتيك sur un sujet quelconque. J'avais publié ce vidéo ولكن était supprimé par YouTube، ما عرفتش علاش. ما honnêtement بحكم ما كنعرف شي بزاف في هاد المسائل ديال الانترنت. Elle a été supprimée immédiatement, il a été signalé, j'ai rien dit de méchant, je sais pas, j'ai vu des vidéos صعبين، وبالتالي ما كيتزولوش. انا ما قلت والو، effectivement قالك il a été signalé et supprimé. Donc et dans un autre عاود واحد قالك le droit d'auteur, c'est moi-même que je comprends rien. Honnêtement j'ai rien compris. المهم قررت ندير فيديوهات، ولكن كيف قلت لكم قصارين تيماتيك سيغ ان سيجي كالكونك. انا جي شوازي القضيه ديال الياس العماري والدزيان. الياس العماري دار دعوه على المحامي زيان. الياس العماري وزيان جوج دو بيرسوناليتي معروفين في المغرب. الواحد بالنسبه لزيان رجل كان من النظام في العهد الحسن الثاني، وبدا كيظهر بانه كيبدل الراي ديالو، وكاين اللي غيقول لك لان ما عطولو والو. كاين بالنسبه ليا ما كنقولش هاد النوع د الهضره، كنقول الشخص من حقه يكون بواحد، يكون عنده موقف ويبدل الراي ديالو. فوالا سي اوسي سامبل كو سا. بالاضافه ان الرجل عنده مواقف جيده، وخاصه في القضايا المحاكمات سكون ابلي على ليبوك لو كومبان داسينيسمون، وخرج وما بقاش وزير وديميسيونا في العهد الحسن الثاني. باش ديرها في العهد الحسن الثاني يفو يتر كوراجو، سينو ما تقدرش الحسن الثاني الله يرحمه ما كانش كيرحم في القضايا. وبالتالي كنت اي واحد انا انت اين كان غيقول غير نقول هاد الهضره، وبالتالي كاين اللي غيقول لك راه هو لا طلب ديميسيون دو توت فاسون اللي تي كونتر. هذا هو المهم. وغير تقول هاد الهضره وفي الاذاعه ديالهم غير تخرج يشدوك على الحسن الثاني الله يرحمه ما كانش كيرحم. هذا هو المهم في هذه القضيه. بالنسبه للياس الياس العمري، هو شخصيه جا من نول باغ، اونيتمون جا طاح شفناه قدامنا، وكيلعب ادوار مهمه، كان كيلعب ادوار مهمه، ودا الناس كيقولوا منين جا هاد الرجل، ما عمرو ما شافوه مباشره قدامهم. ومن بعد اصبح رجل حتى ماديا اصبح يعني غني، كان منطقه فقيره وفقير، جا من نول باغ. الله يعاونو، غير ما كنقولوا غير يعني لو كونستان كيفاش هادي. بالطبع هاد الشخص كاين ناس بزاف اللي ضدو. انا ما عندي معاه حتى مشكل، انا كنشوفو كمواطن كيف الاخرين كاينين بزاف بحالو، وبالتالي ما كاين حتى اشكال. بالاضافه انه كان حتى هو عنده مواقف مثلا قويه في الحراك الريف، عندما قال ان هاد الناس خص يخرجوا، وانا حنا السياسيين انا وغيري اللي غنمشيو للحزب. كاين اللي غيقول لك سيتي تاكتيك بوليتيسيان، هي بصح، ولكن حنا اللي عند الناس في قلوبهم ما كنعرفوش. هذه مسألة إلهية، كنحكموا على الأقوال سو كي نوز انتيريس سي سا الأقوال. هذا هو المهم بالنسبة لي. بالنسبة لهذه القضية، أنا شفت الحكم 6 شهور بغو 50 مليون سنتيم ماشي درهم. إن القضاء المغربي مولفنا كيحكم بأحكام بقضية الفلوس، أحكام صعيبة. والجميع كيتذكر بوبكر الجامعي اللي كان عنده لو جورنال الجريدة، راه جراو عليه بالأحكام القضائية، رغم انه بوبكر الجامعي ولو جورنال الجريدة كانوا مزيانين، عندهم استقلالية وعندهم هادي، وكان عندهم مصداقية إلى حد ما. اتفق معهم ولا اتفق معهم هذا نقاش آخر. بالطبع بالنسبة للقضاء، أنا ما جيتش نقول القضاء معروف أنه موجه وكيخصو كيعرفو الخاص والعام، وأن لا جوستيس سي مي تري فاريابل. لا نقاش في هذا الشيء، أن دو بوا دو ميزور سي اون فونكسيون دو لا بيرسون اللي قدام القاضي. والقاضي بنفسه ما محتاج التوجيه السياسي ويعطيو له التعليمات وكذا. القاضي رجل ذكي، ملي كتجيلو القضيه قدامو كيعرف بان هاد القضيه خص تحكم في هاد الاتجاه، ماشي في هاد الاتجاه. هادي ديال هاد الشخص، هذا نافذ، هذا
كيعرف كيف مادام إذا كلشي المغاربة كيعرفو، ما بالك بالقاضي اللي عنده علاقات وكيهضر وكيعرف، وكاين الناس اللي كيحصلوا عندهم علاقة مع السلطة التنفيذية، وبالتالي هادوك من خلال الكلام هو كيفهم بالإضافة أنه إذا ما فهم شيء أنه هو براسو يمكن يتعرض للحكم ويتسجن، وهذا إذن هو براسو كيعرف شنو خص الدور ديالو. ما كنقولش ان القاضي ما كاينينش اللي مع ليكزيكوتيف، لا كاينين وكيحصلوا على التعليمات، كاينين بطبيعه الحال، ونعرفوها من خلال انهم كانوا هنا قاضي هذا كان في النيابه العامه هنا، ومن بعد صبحوا في المجلس الاعلى وصبحوا عندهم نفوذ قضائي كبير، كنعرفوا بانهم عنده علاقه مع القرار السياسي بطبيعه الحال. ولكن كي قلت لكم القضاة بصفة عامة خايفين، حتى هما كيخافوا، حتى هما مواطنين عندهم ولادهم، وبالتالي كيخاف كيقول لك اللهم تبكي امه ولا تبكي امي، وبالتالي كنعرفوا ان الاحكام موجهة والقاضي كياخذ قرار. مثلا هذا ابو بكر الجامعي، رغم ان ماشي ابو بكر الجامعي، السي اللي هذا اللي تحكم في هاد الايامات الاخيره ب20، رغم انه داكشي اللي موجه ليه الى حد ما كيظهر انه كاينه الحقيقه كثيره، ولكن ورغم ذلك ان كانت هناك واحد الحمله كبيره ديال ليكزيكوتيف بور كيل سوا كونداني ديغمون، يعني ما كانش تخلي القضيه وهذه، والقضاء كيفهمها ان هذا الجين il veut être indépendant. L'indépendance ديال لي جورناليست n'existe pas. Tout le monde est infidèle, compris en Occident، كتجبر الناس كينتميو لهاد لو موفمون، كيتعاطفوا ولا كيقولوا حنا كنخدموكم، ماشي كيتعاطفوا، حنا نخدموكم، نتوما عاود ديرونا الهي ديرونا باش نكونوا سيغ لو بلاطو دي ميديا. سي كوم سا، سي رارمون ان جورناليست انديبوندون حتى في لوكسيدون، ولكن في الجنوب اكثر، لان يمكن يمشي كاع للحبس. هنا هاد القضيه اللي بغيت نقول هو ان القضاء سي ا جيومتري فاريابل دو بوا دو ميزور الى اخره. اذا ما ننتظرش لا المجلس الاعلى للقضاء ولا رئاسه النيابه العامه ولا السلطه المجلس الاعلى للسلطه القضائيه، كل شيء تيليغيدي الى اخره. ولكن المهم في هذه القضايا هو هذه المسائل هذه. اما هذا الحكم هذا اللي صدر الى حد ما عادي ومعقول، لانه بغض النظر عن كيف هو القضاء في المغرب، لان ما تجيش انت وتقول ان السيد كيتامر على الملك وعلى حساب اقوال الزفزافي، هذا ماشي معقول. وبالتالي خص النادم ياخذ الاحتياط، ملي كيقول شي كلام خصو يكون عنده الادله. ولذلك الحكم ما احنا ما كنصدروش احكام على القضاء، هو حر يدير اللي بغا، ولكن هذا الشيء الحكم عادي، ومن حق القيس العمري يدفع دعوة على شخص كيقول عليه اشياء وما عندوش الادله، لان باش تبقى تبالونسي دي شوز كوم سا سي با رارمون. كيف قلت لكم انا ما جو ريسبكت لو ميتر زيان. فوالا، تبارك الله عليكم، ونشوفكم في ساعه اخرى. بارك الله فيكم، الله يعاونكم.